عفوا يا أنسي. تفضل. كيف المدام كيتكي؟ الحمد لله صارت أحسن، وهلا عندها بالغرفة سلفة ومرته. بغرفتها؟ أي. طيب رح شوف. تفضل. أنا آسف، رح أتصل أول ما أوصل. انتبهي علي منيح، لأنه هي مثل أمي. أستاذ. نعم. كيف صارت الوالدة؟ صارت منيحة شكرا. جد دكتور؟ عنده جولة هلأ، بس أول ما أشوفه رح قله يجي لعندك. شكرا.